ابو عويقي يجيبها لي وياكلونها الشلة. احب استفتحها انا ولكن قضت. الفرد ابو عويقيل كم الرف؟ 235. والله يا جماعة الخير من اطيب اللي ذقتها صراحة، خفيفة ما تشبع منها. هذه يبيعها عند ابو عويقيل، عند شو اسمه، عند محل شو اسمه حلاوة قطن. والله ضيعته. حيا الله فهد، يا هلا. هذا يا جماعة الخير فهد ولد ابو عويقيل، فهد ولد ابو فهد. هذا الشبل من هذا الاسد. بس انت اسد قصير. هذه انتم تسوونها بالبيت؟ لا. وين؟ تنزلونها؟ لا تسوونها بالبيت. تنزلونها؟ لا تسوونها بالبيت. اي وين تحدونها؟ حق قطن؟ من ينزلها انت ولا ابوك؟ اعترف قل اساعده يا حبيبي انت، الله يعافيك والله ما شاء الله. هذه يسوونها طال عمرك بالبيت عند بيت ابو فهد الله يعافيه. هذا فهد العويقيل ولا لا؟ والنعم. قل ما عليك زود.